رمق الشماء بطرفه صبرا على قضائك يا رب، يا غياث المستغيثين لا معبود سواك. تركت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك، فلو قطعتني بالحب ربا لما مال الفؤاد إلى سواك. افتقدته عياله، تقول إحداهن للأخرى: ما لي لا أرى لابن أمي شخصا ولا أسمع له صوت. قالت الأخرى: لعل الخيل حالت بيننا وبينه. قالت أخته: حاش ابن أمي أن تضمه خيل أو رجال. وصية الحسين مانعتني أن يطلعن أمام الجيش، لما جن عليهن الليل طلعن بالليل. ها وتواكلين بالنوح تسعد مثلها، أرأيت ذا ثكلين يكون سعيدا؟ شعتذر عندك ما للشان، ما للشان فزعنا لك من الخيام نشوان. خويا من عادة اليوقع بالأكوان، يشجوه ما ينشان عطشان.